يا رب ديرنا شي تاويل ديال الخير. الا عطيت خالتي هاد الفلوس هادو ناقصين بحال هكا، غتقول لي زيديني، ومنين غادي نزيدها؟ عارفاني ما خدمتش الشهر كامل. يا رب تقصح قلبي شوية على الفلوس، راه بزاف. هاد السيدة هذا راه كتسطع على الفلوس. واش انا نخدم، اختي تخدم، ما نخليهم نديرو على قبله، في الاخر تقول لك زيدوني الفلوس. خصني نلقى شي حل انا، ما خصنيش نبقى بحال هكا انا واختي، حياتنا غادا وكتدهور وهي كدير الفلوس على ظهرنا وحنا عارفين كلشي. ولكن الله يرحمك امي وبا، ولا كنتو كل ديري لينا الشان والمرشان. الله غير الحمد لله. هذا كلشي تقادر، بغيتي ما بقيتي لقيتي. حيت الثلاجة لقيتها تسكس، كل حاجة ما فيها. يلا. يا الله، خالتي مالك كتهضري بوحدك؟ يا ويلي خالتي، دابا تسطاي. ايوا محاولين ما نتسطى، على اللي تبعكم نتوما ما يتسطاش، ما يمشيش ليه العقل. الله يا خالتي الحبيبه، تياش درنا لك كاع حنايا اللي معصبة على قبلنا غطردقي؟ تتلقاها في يد الله، ها خلاها تسرح. وسبحان الله بنيتي، وفمك ونضا من دراعك، واللي فيك ما يحيى بعد حلاوة النسال كتعطى قتله. الله يا رب الله، اش غنقول لها؟ باينة شاعله النار، ما غيطلع فيه ضو. دخلي دخلي يا منى دخلي، الله يدير شي تاويل ديال الخير. انتي مالكي ديما معصبة؟ انتي خلي الوجه الباشوش وديما ضحكي. مالكي خالتي مالكي؟ لا لا طلع مالي؟ شي حاجة. وراه بنيتي، انا اللي خاصني، علاش مغوشه وانا اللي طالع ليا الدم؟ راه انا اللي عارفه اشنو خاص فيها الدار، ولا انت كتجيبها غير على الميده موجوده، ها ما كتعرفيش داكشي منين جاي. سمع بنيتي، نقول لك، راك هادشي علاش لقيتيني دابا انا طالع ليا الدم. انا اصلا بغيت نرد ندير كويس ديال القهوة ولا ديال اتاي، حيت البوطه سالات، الثلاجة حليتها لقيتها تسكس. وسامنيتي تكيسوا عليا شويه، او راه الماكلة كثيرة والفلوس قليله. ويلي، هادشي اللي عصبك كاع؟ نص كيلو ديال الفاخر قاضي الغرض، وديري اتاي مشحره اللوم ولا تعلم الزينات، وديري بحال يامات زمان. اش بغيتي ديري بشي بوطه رغلات؟ واخا بنيتي، وراه الناس في العروبية ما بقاوش دايرين الفاخر، ها ولا كان عليا نيت الفاخر نوض جيبي نيت انت وعطيني تزنديه ليا بفمك، ماشي بالرابوز. راني بفمك زنديه. فهمتك. دابا من هادشي كامل قولي يا بنت اختي، يا بنت المرحومه، كحبي شوية كحبي. يا ورا داك الشيء علاش قالتيني انا داويه وكنقول لك راه كلشي ساهله الا فهمتيها. هاكي حسبي رزقك. حسبي رزقك، تاد الرزق انا شفتو قليل. قولي الحمد لله، قولي الحمد لله. الناس راه ما لقاتش هادشي، الناس راه مكملة بالصافي. وامونه 3000 درهم اللي مولفه تعطيني، انت عاطياني 30000 ريال. والخويله رانا الشهر كامل ما خدمتش، وانتي شفتي كلشي على عينك، كي غنديروا؟ لا لا لا. سمع لالا، راه الضو ما باقي يتسلى، وداك الويفي اللي ضل النهار كله تيتكونيكتي، هذاك منين جاي؟ جايبو لك محمد الشلح هو اللي مدخلو ليكو. ياك البوطه ديال ال chauffe-eau حاضيه علينا، ما تعوموش ما تدخلوش، الضو كطفي لينا في الليل، الماكلة كدير لنا طاجين كنضلوا عليه مرة عدس، او باقي شي واحد كيدير هذاك الطياب في تتشطبه، باقي شي واحد كيديرها. سمع بنيتي، راه هذاك الطبسي اللي كتكبي ديال زيت العود راني شاريه ب 100 درهم الليطر، راه تقاده، راه بوديزه شي 12000. سمعي نقول لك، هاد الفلوس هما اللي عندي، بغيتي تقضي بهم تبارك الله، ما بغيتيش تقضي بهم قطعي جلدي وسيري بيعي، ديري بيه طعارج، راه عايشه ورا دابا. ويلي، اللي عاطياني هاد جوج ريالات كيفاش غندير ليهم؟ نخلص بهم الدواء، نخلص الماء، نخلص الويفي، نجيب التقضيه، اش غادي نجيب؟ حتى انا عارفه فين ما ندير بيض ومطيشه الصباح وعشيه. الله يا ربي الله، اش ما حيتي لخالتي، ما حيتي ولده اللي كيضل ناعس، لا خدمة لا ردمه، حيتي لختي مسكينه اللي كتخدم في المعامل كاع النار، مرة يقولها فيها زوينة مرة يقولها فيها خايبة. يا ربي دينا شي تاويل ديال الخير. حق اللي كيقول لك كيمشي الساس ديال الدار والعمود ديال الدار كتريب، ما كذبوش. كانت كتهلا فيها المرحومة ويتهلا فيها المرحوم، ساعة ما عقلتش علينا ولات باغا الفلوس، كتبان لها الدنيا كاملة فلوس. الله يدير شي تاويل ديال الخير، حتى واحد ما صابر كيبقاها. الدنيا صعيبة ولات صعيبة. الحمد لله على كل حال، انا حامدك ربي وشاكرك وعارفه شي نهار غيحل لي الابواب ديال الخير. نزل نزل. بغيتي؟ جابك الله، راه شي 100 درهم. 100 درهم؟ زروب، شوف، عطيني 100 درهم وسوق شي من بعد اشرح لك. ما عنديش عيسى، ما انا واش اللي تاكلوا لي جلدي؟ حرام عليكم، انت خالتي راه بزاف هادشي. دابا لا، انا اش بين خالتك ولا خالتي؟ انا راسي وخالتي راسي. ياك خويا. آه. خدم عليك انت ونخدم على امك. لا. حتى خدم عليا انا راسي. وانا اش كنجي؟ واختك تخدم على امك. دابا عطيني 100 درهم، علاش غنشرح لك اش باغي. وباقا ما مخلصاش بلادك، ما عنديش 100 غادي نعطيك. عطيني 100 درهم، لا طلع لي، دابا عطيني 100 ما درهم. عنديش عيسى، ما انا راه شغل حتى جاي على رجلي. هذاك الشيء اللي عندك راه. عندي 20 درهم. طلق هذيك 20 درهم. دابا هادي راه بغيتها وغنديرها connexion. ليش connexion؟ ما كنبغيها في الخدمه، الويفي راه في الدار. ليش؟ سيري سيري، واش انا نخلص الويفي، نخلص الضو، نخلص الماء، ما كتمرقيش. انت كتخلص. وسيري سيري سيري، او حشومه كاع، حنا نبقاو نصرفوا عليكم حياتنا كامله. شو انا مرت الشيطان. هاد 400 اش غديري؟ هاد 400 ريح في قهوه، اش غديري؟ واش انا خويا واخدك؟ ماشي واخد يعني، دابا هادشي ليش؟ تلاقى عصام، سير بحالاتك بلا ما تطلع عليا الدم. عطيتك صافي، قلب عليا. شوف، بقى كتسالك 16 مليون وغتبقى ليا. 16 مليون مالك كتسالى ليا؟ كتسالى لك، تخليش سير فيا عيني. بحالاتك عصام، ما تخليني نقولها لخالتي. قولها، سميك مرا، قولها. ولا غنقولها. ولا لا بقيتي في شي خير. ياك؟ انت عارفين اش كنسوي. كنسحب منكم. سير. منكم. عطينا 408 مليون، الناس راه كيعطيونا الملايين وكسكسو، ولكن ماشي بحالك، شي اختك احسن منك وخوك كتعطيني 30 درهم اما يوم. آه يا ربي الله على زهر، آه يا ربي الله، تلات علينا الايام عند هاد الخالة هادي. آه ويلا ويلا، من يموتوا لك الوالدين لا حول ولا قوة الا بالله، ما كاينش اللي يعقل عليك. فين هو الصدر الحنين اللي تحط عليه الراس ويعرف ما بيك؟ كاين ماشي مشكل، صبر اختي ديال من الله ما دار. ايوا الله يستر يا ربي، مع النويره ديال الدار اختي الزوينة كاعيه تاني. الله. خمسة في عينك ليا اختي. اش عينوني؟ انا خدامه في بنكه، اش عينوني يا اختي؟ العين راه ساكنين حنا معاها، راه داك الجحموم ديال ولد خالتك تلقى ليا في الدروج. الله يلقى ليه، اري ليا بيا الدرهم بحال كيتسالى ليا اختي. ومنين جاتني يا اختي؟ تخيلي والله تجي على رجليا من الخدمه، 20 درهم اللي عندي كنت باغي نديرها connexion، ملي نكون في الخدمة كنبغي نشد الراديو ولا نبغي نصيفط شي message في الواتساب ولا شي حاجه، حيدها ليا. قال لك والو، باقا كنسالك 1600. دابا اختي التريكه اش ديري معاهم؟ حمدي الله وشكري اللي طير لك 20 درهم، اما انا ضربت لي كاع الخليصه اختي، خلتني الله كريم. بغيت نمشي للحمام 68 ما عنديش اي. واختي واش غادي نديرو؟ وانت تي كتحيد لك فلوسك، حتى انا راني ما زاقلاش منها، راه ديما حتى انا كتحيد ليا فلوسي. انت بعدا كتخلي باش كتشيطي تمشي للحمام، اما انا راه والله اختي تا كنعومه في الدار وشتي كلشي على عينك. ايوا الله غالب اختي، ما عندنا ما نديرو، هذا هو مصيرنا في الحياه، الله يدير لنا شي تاوى ديال الخير. اسمع اختي، حنا مستونين في هاد الدار هادي، راك عارفه لو خرجنا بنات الدنيا غابه وكلشي غيطمع فينا. بغيتي يا صاحبتي طعمو الفريسه. واختي اش غادي نديرو؟ واش بقى خالتي تنصب علينا؟ ديرك انت رزقك، انا دير لي رزقي. الريج عمرنا اختي ما غنربيو معاه، حتى الزواج راه عمرنا ما غادي نتزوجو، عاد دايرة في بالك. حنا بنات اسيا سمعتيني، ما مجوجين ما والو، وراك عارفه المجتمع ديالنا ما يرحمناش. والله يصاوب صافي. نوضي نوضي، عرفتي الا شافتني انا وياك باركين وكنتحدثوا، والله اختي ما نفلتو من اليوم، تقول لك ديري لي النميمة وشادين فيا عاوتاني. انت عارفه هي كي دايرة، اللي مشات حلت فما بقاش تسدوا علينا. كيقول لك مثلا مشاو الوالدين تحط مع الدار وضاعت. نوضي نوضي اختي. الله يدير شي تاوى ديال الخير. عافاك جيبي لي من ناكل، والله الا سخفت بالجوع. واخا اختي. ايوا صافي، الدار وخالتي تجمع فيهم كلهم خاد عامرين عا بالفلوس، طامع علينا حنا بجوج فرانكات ديالنا. والده. انت مالك وليدي كاع ما دير الحس، خلعتيني. اخلعتك الوالدة، ديما مخلوها. واش دابا انا قد هكا وبنضادر وما عنديش ريال؟ حشومه. ها ويلي يا وليدي، بنضادرك وتبارك الله قيمتك قداش شنا هي، وتسنى في ميمتك تتعطيك. وليدي شوية شويه، تحرك شوية، تحرك شوية. انا كنتحرك، انا ما كنتحركش باني انا مشلل، حنا كنتحركوا. عرفتك وليدي كتحرك، عندك عويناتك وعندك رجيلاتك وعندك يدياتك، وين يا وليدي راك شوية ما عندكش الدراع، شوية الدراع عندك عيان. واش انا دابا عندي امي دايرة بحال الصندوقه ديال الخزين، ها دايرة بحال النقره الصافية، نمشي نضرب شي مرة عند وحدين اخرين؟ الله يخلي لي امي. واللي بغيتي تعطيها ليا. واش كاين شي واحد عنده ام بحالك؟ باش يرني وليدي يصبغني، لا صيفية شي ما يتصبغ، انا راني حافظاك وعارفاك وعجينتي يدي عاجيني شان وقول اش بغيتي. وحنا رجيناك نيشان قبيلة، وتي عزيز لك اللي يصبغك، لا غير فلوس. انا عاملني شتك عاد تمسكن وشتك تشكر فيا وتزين فيا بلا زين، عرفت شي حاجة كدار لك في هذاك الراس. شوف، نزين فوق هذاك الشيء اللي فوق كنقول، والله ما كنافق. ايوا اش غنقول لك اوليدي، الله يحفظك ويخليك ليا. هي اللي طلق شي يدك واحد 100 درهم، خلينا نمشي نريح مع الدراري. واش دابا تي تغداي ولدك قد هكا يخلصوا عليا الدراري؟ لا وليدي ما رضاش، ولدي قد هكا وقف على ميمتو وقال لها. وراه تا هما كيوقفوا على امهم، على انا كنعرف اللي خدامين. راه كلشي بحال بحال. واش غنقول لك اوليدي، مني جيتي عند ميمتك اللهم تجي عندي انا امك، انا دغاك ما نسرطك ولا ما تمشي لي عند البراني واللي شاد بيا الحتيت وشاد بيا الكيسان. انا عرفتك، ها هي باقا يلاه جبتها، كنت غادا السوق نجيبها خضرة، دابا هاكا سير قد. لاش تجيب الخضرة؟ حنا نبقاو نوكلو فيهم. لاش تجيبها؟ نص كيلو بطاطا انا وياك، نص كيلو مطيشه، ندخلو البيت ناكلوهم وسالا الفيلم. ويلي لا سالا الفيلم، وهذاك اللي غادي يتمو جايين عندنا باغيين ما ياكلوا، نعرف نقول لهم عقاره ما نوكلهمش شوية. اوليدي شو شوية ربي وشوية العبد. الصراحة كنشم فارح الخياطة هاد 100 درهم هادي، يقول لي الوالدة ما جابدهاش، هادي واقع هي ديال اسيه، هادي 100%، ها هي بحالها. انت باش عرفتيها؟ ريحه الخيط. وسير دوزي سير ديال الدكاكه. سير اوليدي، راه المهم، الدراري باقو. سير الله يحفظك. سير. هي مرة شوية الزرقاء هذا طلعت لي في راسي. طلعت لك في راسك اوليدي، هذاك راه كيخدموا على الناس نهار. الله يا رب الله الغبرة هادي. لا مش طلعش مصبح مع الله. تكون حدا خويا حدايا. غتبقاي تسوسي. نسوس، انا كنبغي نلقى وكنبغي الحداقه وكنبغي الدار تنور. اش باغي من هادشي؟ monsieur propre. ايه. ويلي شك ما خداماش هاد اليومين؟ repos. وانت علاش واخده repos دابا؟ حنا مسالين ال repos دابا، ها كاين فلوس كالروز، انت خدامه باش تجيبي الفلوس قال repos. انا عيت. وهاد ال repos دابا خلصها فيه؟ مخلصاش فيه. واه اللي قال الشواف. ها اللي قالت الشوافه. سير عري على كتافك سيدي، اللي كتافك قد الجغل، طامع في بنات خالتك وما يعطوك الفلوس. سير تخدم، سير تدمر، سير تحفر. شو الرجالة تبارك الله، الشلاغميه ولا ما 16 كيخدموا. سمعي، خدموا حنا بثلاثة، ضربونا بالعين، كلشي يخرجوا مع الصباح، كلشي يرجع في العشية، مالنا الحال. اللهم تخدموا نتوما بجوج وانا مقابل الدار، امي كطيب ليكم. يا ربي تخرجنا من دار العيب بلا عيب. امين. ملي ولا الراجل كيقول الهضرة بحال هكا راه الله يستر. اش غنقول لك اخويا، الله يستر. ما عجبنيش الحال. واش انت سيدي اللي تيتينيني تا الجوج وتنوض تخلط فطور وعشا و goûter وعشا وكلشي تخلط ليا خيلوطه، ويجيو الدريات وهما مساكن يعطوك ال mandat؟ اش بقى من هادشي كامل؟ سير تخدم. دابا الله يستر. وزيدون غدا وتغدا تتزوج ودير اسره، بغيتي المراة هي تصرف عليك وهادشي راه. ولا حيت نتوما بغيتو تخدموا، كنا كنتو مريحات شادين ديوركم، كنا حنا نوضو نخدموا، ملي وليتو باغيين تخدموا اللهم نريحوا. واش كاين؟ ايوا قال لك واحد المثل، سبب عبدي وانا نعينك. نوض جري على راساتك ونوض مع 6 الصباح، اما وليت كنشوف الطاكسيات عامرين مساكنه بالبنات، اما الرجالة الله يستر والو كاع. طاكسيات. ودابا اللي سمعك خدامه تقول كتمشي الملايين، ديك 46000 ديالك اش كدير لينا؟ ها وزيدونا شحال كناخذ منك 46؟ كتعطيني 300 درهم في الشهر وكتمني عليا. ودي يا ودي، قالت لك بنت خالتي. نصحح لك المعلومة، اولا 3000 درهم امك كدالي كاملة، وخيري باش عايش وباش واكل وباش شارب وباش مكسي. خيري الا هو الحداوي. انت شنو الخير؟ ترى حتى حنا برزقنا، وحتى حنا عندنا فلوسنا، حنا ما كنرضاوش اللي يعطينا. شكون كنتي جدمنا؟ والله ما نشوفك، والله ما ناخذ من عندك ريال. نقول لك راس مالك شنو هو؟ هضره بلا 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 بلا، طبق لا سمعتينا ولا لا؟ وزيدون هاد الهضرة اللي كتقول لي كتدخل من هنا وكتخرج من هنا، شي انا دون نتسوق قاضي غرض وبعد خدامه على راساتي، كل شرب قول الحمد لله، قول شي كلمة زوينة افتخر بينا، انت والو الله يستر. على ديك الكلمة زوينة، سيري الله يخليك لينا شي 100 درهم. الا عندي تبقى ورايا، والله ما عندي. علاش نقول كلمة زوينة؟ بغيتي كلمة زوينة ضربها طلع ونبقى نقول لك كلمة زوينة. لا لا خويا، شي انا ديما غنضربها تهبط. تخرج العينين ولينا كنتسبوا في دارنا. وامي منى، منى. فين هي تاهي؟ اسيه. نعم خالتي. ايوا واش غنقول لك، واش تقعد دوري وقاده مع المراية وتنكشي وتقادي؟ ها بغيت نعرف بعدا فين غادا انت اليوم؟ كيفاش فين غادا؟ غادا خالتي الخدمة. ويلي على انا فين مولفه كنمشي؟ يا كنمشي لخدمتي ونجي. ومولفه كتزيدي لخدمتك وتزيدي عا كتلوي زيفك على راسك وكتزيدي، ما كتبقايش ربع ساعة وثلث ساعة وتمشي مقابله المراية وديري في البومادات. الله يهديك خالتي، راني غادا على الخدمة. واش عباد الله اللي قاد راسو تا هو كديري فيها ايدين ورجلين؟ واش نمشي محشره خالتي يضحكوا عليا في الخدمة؟ صافي المهم سالينا من هذا المشكل. قولي لي الفلوس اللي وليتي كتعطيني ناقصين، وشحال من حاجة تابعانا في هاد الدار؟ ها ياك ما وليتيش تخزنوا من ورايا وليتي باغا ديري حمار في الشكايره. خالتي الله يهديك، راه اصلا الحركة ميته، والنص ديال سميتو كنكون باكعه في الدار، ملي ما كنكونش خدامه راه كيحيدوا ليا الفلوس كينقصوا، ماشي غادي نجلس نهار وغادي يخلصوني فيه، راه لا يمكن خالتي. سمعي، انا عارفاك بشحال خدامه وعارفاك شحال كتصوري وعارفه الجوا شحال كتجيبي فيه. سمعي، راه من شحال هادي باغا نهضر معاك انت ومنى. حرام عليك خالتي، راه خفي علينا، راه حنا عدم ملحم، راه حنا عا بشر. زدتي فيها خالتي، داكشي اللي كنقدروا راه كنعطيوه لك. ومالنا بنيتي، حنا بنا لك حيوان وراه حتى حنا عا بشر. سمعي اش كنقول لك، الفلوس ولي جيبي لي الفلوس كاملة كما كنتي نهار الاول، اما دابا راه تبدلتي وبدا يدخلك الغش. واخا خالتي كون خير. ايوا انا قلت لك ماشي تضلي نهار كله تيبارك لي عند مول البيجامات تي في القيصريه تدورينا وتضربي في الفليسات. يا ربي على مرا كي دايرة، ما عرفتش واش خالتي ولا عدوتي ولا ضرتنا ولا مرت بانا، ما فهمت فيها والو. تموت على الريال، الله يحضر السلامة. الخلصة كيما نشدوها تحيدها لينا، بعد باش غنعيشوا حنايا؟ واللي دار الدل اللي ولينا عايشين معاك. عاودتي الله يدير لنا شتا ولد الخير وصافي. والله منى طويتي بنيتي ماريو. يا خالتي طويت لك كاع حوايجك. اي والله يرضي عليك بنتي، جمعتي لي كلشي حويجاتي. امين. عصام تا هو طويتي لي حويجاتو. تا هو قلب الماريو شوفي. اي والله يرضي عليك بنيتي، كنبغيك الصراحة. اللي عاجبني فيك راسك صغير وكتصنطي. اسمع، هذاك الشيء اللي عاجبني فيك منى ودرويشه، واخا سمحي لي واخا كنهض فيك راني نبغيك نصرتك. خالتي اللي ولاتني القضية في شي شكل. سمع منى اش غنقول لك بنيتي، عندي واحد الخبار انا قلت 100% غتفرحك. اياها خالتي، كلامك زوين وحنين، والله يسمعنا اخبار الخير يا ربي. واش غنقول لك منى بنيتي، ما كاين غير الخير ان شاء الله، وانا غنقول لك وغتسمعي. اياها خالتي وقولي. ايوا سمعي منى بنيتي، انا ان شاء الله طالبه وراغبه في هاد اليدين الزوينين العصام ولدي. لا خالتي، عصام كنحسبو بحال خويا، ما يمكنش. وزيد حنا تربينا في دار وحده وانت عارفه كل شيء. الله يسهل علاش عليك. منى؟ الله يسهل. علاش ترفدي ولد خالتك؟ وتبارك الله ولدي زوين وراك شتي كيفاش داير، علاش ما بغيتيش؟ لا خالتي انا ما كنهضرش على داك الشيء، الله يسهل عليه مع شي بنت الناس اخرى. وزيد انا ما كنفكرش في الزواج، انا باقا باغا نخدم وباقا باغا ندير بزاف د الحوايج في حياتي. منى راني كندوي معاك باللطافه ودويت معاك بكلام زوين، وقيلتي ما كيلاقش لك كلام زوين كيقول لي الكلام المشرمل، سمعتيني ولا لا؟ وراه غتاخدي ولدي كتسمعي، بغيتي تبقاي معايا وتبقاي في هاد الدار وتبقاي معززتك مكرمة، هي اللي خديتي ولدي عصام، كتسمعي ولا لا؟ خالتي منين جبتي هاد ال plan هذا؟ الا خديت ولدك راه خصني نجلس من الخدمة. جلسي من شوفي ماشي مشكل الخدمة، ملي غتزوجي بيه غيجعل الله خير. المهم خودي، انا بغيت لك على الخير، بغيتك تبقاي معايا. واش بغيتي تبقاي معايا ولا بغيتي تشردي؟ بغيت نبقى معاك ولكن ما ناوياش هاد الشيء كامل يطرى ليا بحال هكا. ايوا بغيت تبقاي معانا غيطرى لك غير الخير، غادي تزوجي عند ولد خالتك وهاتي انا خالتك ونلغيك من سرطك، واش بغيتي؟ الله يدير شي تاهو ديال الخير. صافي فهمنا ان شاء الله. ايوا صافي، حيدي عليا ديك العباسه، ضحكي ضحكي شوية. الله يحضر السلامة، ما عرفت منين جابت ليا هاد النباصه هذا. ويلي على غديدي ويلي، واش انا الدريه من نهار خدات عصام تقلب، وليتي تهضري معاه ما هوش كاين هنايا، هي ولا تخلي لي الماعن مشقلبين، تخلي لي الروينه، الدنيا كاع مرونة، ما بقاش على بالها. فين ديك منى اللي كنت نهضر معاها وكانت تقفز قدامي؟ دابا نهضر معاها ولا دير هكا تسكتيفاتها وتزيد. هادشي راه كنشوف فيه ما خدامش ليا. والله الا ديك القهوة على مزينات. ديك القهوة على مزينات. وتصاحبينا حنا شوية في البلاد، مازال غنديك واحد ال resto ديال الحوت، واه والله حتى غتاكل عليهم صبعاني. انا بغيت نعرف هادشي فين عرفتيه. ويلي انا راه الظلمة. والله الا يا بنيتي الا هادشي عرفو عام النهار شافك وشاف كمارتك، من تما كلشي عرفو ولدي. خالتي ملي وصلنا هاد المواصل وزيدون حشومه تهضري معانا بحال الطريقة هادي، عيب ولا لا؟ بغيت نقول لك يا بنيتي، شتي كاع درتي يدك في يدو وزتي، ما تفكرتي اشنو خاص، ما تفكرتي عجينه، ما تفكرتيش انا ما كناكلش خبز الحانوت ضراني المعدة، ما تفكرتي حتى حاجة اللي فيها الدار، وليتي عاد تقولي وحده جوج جاية تهضري لي على الماكلة ديال القهاوي وجدتي لي انا معاك. انا لا خرجت مع راجلي ماشي خارجه مع صاحبي، وزيدون حشومه هاد الهضرة هادي، اش وصلنا كاع هاد المواصل هادو؟ واسمعي بنيتي، عندك تنساي راسك ها ولا تنساي منين جيتي، بسم الله عليك، عندك تكون طالعك السخانه. امي ماشي سخانه هذيك، راه كلينا واحد ال plat ديال الحوت، وكنتي عارف الحوت سخون وطلع عليها السخانه، وقلبي عليها امي شوية، قلبي عليها، يلا كان جاية ضاحكة مالك؟ ياك وليدي هكاك، قول هي بقات فيك وانا ما بقيتش فيك. كلات plat ديال الحوت. واش من plat جبتي لميمتك؟ ها جيتي تعطيني على الهضرة، جي عاد تقول لي فيها تقرعه وتقول لي كلينا ال plat، وبزعطه لا كليتي ال plat. لا امي ويلي امي انت كليتي فاش كنتي صغيرة تتيا. كليتو مني كنت انا صغيرة ومني كنتي انت صغير، ماشي مني كبرتي دابا وليتي قد الجمل. سمعي بعدا انت واحد جوج كلمات بغيت نقول لك، ها اللي طاق عليك سوالفك 7 ايام راه فاتت ديال سوالف، على بالسلامة والرحمة ما بغيتيش تخدمي. قال لي السي عصام ما تخدميش، ما بغيتكش تخدمي مع الرجال صافي، ياك ولا لا؟ وهاد السي عصام بالسلامة والرحمة اش من وظيفة هو فيها؟ ايوا انا ما عنديش مشكل، نصبر معاه وناكل معاه التراب بشوية بشوية، ياك ولا لا؟ معقولة. ايوا هادشي اللي كاين خالتي. ولا كاين هادشي اللي كاين بنيتي، دابا يطوال ويعجبك، ودابا السي عصام تا هو غادي يطوال ويعجبك، عاد تسنى وليدي اللي يجي اكثر من اللي فايت. اسمع نقول لك، انا رأيت من هادشي، فين ما ندخل تبقى تلك فيا امك، تلك فيا تلك فيا، واش ما عرفت واش خايدك انت ولا خايده امك. خايداني انا. ايوا كل راجل وبين ليا، كل راجل. يلا انت هي ما تقلقيش ليا، وانت معرقه حوت، دابا الحوت كامل غيمشي في البكا. انا غنردو هاد الحوت هذا. لا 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 ما ترديش، و60 درهم بلا ب 60 درهم ما ترديش. شوف شوف راسي عباد الله. شوف انا غنوض لها دابا، والله ما باقا تغوت عليك قدامي، تغوت لي انا على مرتي. يلا بين ليا. ويلي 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 حي. الله يا ربي الله. نعم اختي عيطتي عليا، راه عرفتي خليت كلشي مرون في كوزينه. تصنتي ليا مزيان وحلي ديك الودينات ودوري مني بحال هكا وتصنتي. اش كاين؟ شوفي هذاك العصر ديال تحكم فينا وداك الشيء مشى، وزيدون انا تزوجت بعصام على سنة الله ورسوله، سمعتيني؟ شدي فلوسك وجمعي من تحت منك وديري مستقبلك، غدا ولا غدا يجي يخطف فيك شي واحد يلقاك على الدص، ديري ذهبك، سمعتيني ولا لا؟ واخا دفعها في بارطما بعد تلقايا تحت منك، بحالي انايا كاع الفلوس كالتهم ليا. وزيدون خصنا نوريو الوجه الاخر. ياك اختي، ومنين نجلس انا شكون اللي غيصرف على هاد الدار؟ وثاني حاجة خالتي راه ما غاديش تخليها فينا، ما غاديش دوزها لينا طريفه. واش هي كانت ضاربه حساب بغات تبقى تضرب عليك تماره من يتزوجك لولدها، حتى شوية تقلبتي عليها وشديتي لها ولدها، وتا من ولدها غادي كيتبدل عليها صاحبتي. انت اش غنقول لك، هضر معايا عصام وقال لي ما تبقايش تخدمي، ومن قلتها لها ما تقبلتهاش. وزيدون اختي نتيا ما تبقايش تشوفي الهضرة ديال خالتي، شوفي انتي وشوفي مصلحتك. يا ما شفنا الناس ويا ما تخدمنا على قبلهم، سمعتيني؟ اما انتي ما كيسلكش. عندك الصح اختي، بصح خالتي طغات علينا بزاف، شحال كلات لينا ديال الفلوس وديال ما خلينا ما درنا معاها. في الاخر ملي ما تجيبيش لها الفلوس تبدا تعاير فيك وتمسح فيك الغلط، نكون كاع الخير اللي درنا معاها. واني ماشي مشكل انايا والله ما باقا تشوف من عندي الفرانك، حتى انا نيت عييت ما نفكر. اختي راه غدا وكنكبر ماشي غدا وكنصغار، تخليني انا الله كريم. هذا راه زمان اخر، زمان المصلحة بنتي، سمعتيني ولا لا؟ كل واحد خصو يشوف راسو، خصو يشوف مستقبله. راه واخا بنادم الضفري اللي ما عرفتش شنو، الذهب الضفري اللي في شعره، نهار ينوض ما يعقلش عليك. بصح عندك الحق، الله يدير. ونخليك اختي نوجد لك شي كويس ديال اتاي. وبركي راني سيره كنشقى في كوزينه، غانا نكمل وغادي نحط لكم. شوفي ايدك كي طابو، سيري تهلاي في راسك وتهلاي في حالتك، راه بنادم واخا ما عرفت شنو ديري لي ما يعقلش عليك. عندك الصح اختي، والله الا كون حساب لي الزواج غيبدلك بحال هكا كون تزوجتي بعصام شحال هذا. عصام انت بغيت شحال نقول لك، وانت انا منين الصباح كاع ما لقيتك، فين كنتي؟ انا يذبح على قرار ربي. كنت في الخدمة. خدمة؟ اه. هي وبالسلامه والرحمة انت خدمتي؟ بالسلامة خدمت دابا شي 3 ايام. 3 ايام هادي باش خدمتي؟ 3 ايام هادي باش خدمتي. واش من مناسبة بالسلامة والرحمة تصنتي وترجلتي وليتي حيد منك داك النعاس، كنتي تنعس حتى 3 العشية. ايوا ولات عندي مرا، وليت كنصرف عليها، سمعتيني؟ وخاص اللي حلت عليها فما تلقاها كاينه، ولا قالت لي خرجني خاصني نخرجها، سمعتيني يا امي؟ اييه وليدي. ونيت ملي جبدنا الهضرة اخر مرة باقا تنفخي على مرشي قدامي. هاكاك هاكاك امي. تقول يا وليدي دغيا تبدلتي، دغيا تشقلبتي، ها دغيا المرا قلباتك عليا. وماك وليدي بالسلامة والرحمة مني كنت انا وياك ما كنتي خدام عليا، انا امك اللي كنتي جات تحلف فيا اري اري اري. ايوا كنتي هذيك الساعة ما قلتيش راه حشومه، راه امي هذيك وضربت عليا تماره خاصني حتى انا نحشم عليا. انت على راسي وعيني، ولكن انت مرشي على راسي وعيني. اييه وليدي. واش شوية الحشيه راه امي ما تبقايش تنقصي منك قدامي، انا راه ما كرداش، انا ما تعايريش ليا مرشي. ايوا زوينة. وشي اش غيكون يا وليدي، وراه مرتك واقيلا هي اللي تجلس وانا اللي نطيب ونجيب الصينية ونحط عليها حداها وهي دير لي رجل على رجل. غديريها شي ملي غتولي توحم راه انت اللي غتشقاي عليها. حاجة باينة هذه. صافي الايات قلبات، هذا هو اخر الزمان. اسمع وليدي، ياك النهار الاول تفاهمت انا وياك وقلت لك جاب لينا الله دجاجه بكمونها هم يخدموا علينا، وحنا رحنا مريحين في الدار واللي عطاوها لي نمشي نصرفها. كنتي هذيك الساعة راضي، ودابا دغيا قلباتك المرا، دغيا بدلت لك المشاعر ديالك. انا ما كنتش عارف مني خديجة وراتني، شوفي هي ما بدلتنيش، هي وراتني وردتني راجل. حرشاتك كنخدم، حرشاتك على ميمتك. لا اسكت، سمع امي حتى اسكتي، انا ما تنفخيش عليها ورانا وياك مزيانين. حتى اسمعيه ونتنفخ عليك انت ونتنفخ على 10 من قرانه. هي عندك تسحب راسك، شحال بدلتي البير وبدلتي السروال وتتبدل. صافي امي تشي دابا تامي وجاريه معايا، شو دابا سبحان الله امي وتابعاني دابا من وليت مزيان وليت كنخدم ما حملتينيش. كون بغيتي نبقى مريح هي تضرب في العذاب. انا ما رجيتش نخدم مع الرجال، تي مراة هي تي باش هي تبقاي مزيانه، بقاو يصرفوا عليك. صافي بقاو نغوتو، كنا باقا متكيه دابا. منى وزوينه هادي، شوف البشر كيفاش داير. مني كان معايا انا كنخرج فيا العجب، يا مني جات المراة عرفت ليك وكيفاش عرفت ليك. وتسنى وليدي والله لا بقات فيك لا انت لا هي بلاتي. بغيت نديرهم ما تشدوا لي بهاد التلفازه هادي. والله الا هاد العونيات كون ما تشدوش لك كون حزمتك وخليتك تشطحي اليوم. اسمعي منى، اتي دواه تي ولدي اللي حرشتي عليا تيسحبي غدا غيدير لي عصا وغادي يصوتني باش تسقي على خاطرك. كتسمعي ولا لا؟ وسمعيه وسمعيه يا ما تكليتي فينا وشربتي وما خليتي ما درتي. شي هذاك مول اللي كانت شحال هادي ماتت الله يرحمها، غادي رمونا وحده اخرى. وولدك راني تزوجت بها لاله تي لاصقه ليا في ولدك. تي ولدك كتصاحبي مونيك، هذاك راه راجل اللي تحكمي فيه. شد ليا نقطع لك، ما تطلقيش شعرك، ما ديريش، ما تماكيش. راجلي هذاك بغاني الماكلي بغاني ما شنو ندير انا وياه؟ تي سوقك سوقي. على النهار الاول ما تنسايش راسك شكون اللي جابك. هاتي دويه مقطعه، ياك النهار الاول جاية باغا فين تخشي فين تستري وفين يسترق الحيوطه وفين تباتي. دابا صافي طلقتي الشعر ولبستي البيجامه الجديدة وحيدتي الدرابي اللي جيتي نهار الاول من العربية وتسيفتي عليا. ولا مقطعه كنتي كتفتخي فيا وكتاكلي فيا، ودابا ما بقيتيش كتاكلي فيا لحقاش ولدك هو اللي كينوض مع السرويه وكيخدم. وولدي راكي ما عرفتش درتي ليه، وولدي راكي قلبتيه، سمعتي تا ولا يدور فيا انا مو كاع ما كنت كنهضر معاه وكيحضر راسو ما يهزوش فيا. ولدك عرفني كنت مظلومة، سمعتيني ولا لا؟ ايه انت اللي سمعيني ماشي انا اللي غنسمعك. ومن اليوم قيليني على كل ما يعجبك حال. وزوينه هادي عمونه اللي جدتها كانت ضل حاضره رويسها ما دوي ما تتكلم. شوفوا كيفاش سيفت عليهم العالم الله الاخرى. ما عرفت فين حطيتها ويلي. منى درت البواطه. على ما كتقلب واحد البواطه ديالي. رايح رايح باغيك رايح. شنو بغيتي؟ قول لي بخالتي. نعم ولد خالتي. والو خاصني والو. انا خويا انت جات شي حاجة خاصك شي حاجة انا راه الاشارة. انت خويا وليتي كتسولني خاصني شي حاجة ولا ما خاصنيش، ياك انت اللي كتجي دي من عندي انا. مني خديت اختك وليت كنسول. وسمحي لي على داكشي كاع اللي كنت كندير معاك، الصراحة راه امي هي اللي كانت كدير لي هاد الحالة. اسمح ليك اسيدي، مسامحاك دنيا واخره. عا ما تبقاش طرق ليا الصاك. عقلتي فاش كنتي كطرقوا لي فما تلقى في شريال تديه تخليني الله كريم نولي غادا الخدمة نطلب. صافي حتى بقيت ترديني الايامات الجاهلية. شحال خديت لك كاع حتى دابا نردهم لك. تبدلتي واه جبد ماك شحال خاصك والله شحال عطاك بالله. او ترى خيرك سابق عليك نقول لك. يلا طلعوا مع عصام عطيني والله الا نيت خاصيني الفلوس. ها قول لي شنو اللي بدلك؟ اختك هي اللي بدلاتني، اختك هي اللي حلت لي عينيا. والله كانت اختك كنا دابا باقيين على خدمة لا ردمه نبقى غاري امي غاري بنت خالتي اللي وراتني. ايوا كون كان حساب لينا الزواج غيبدلك بحال هكا كون جوجناك شحال هادي ودرتي نفس وترجلتي. هو مزيان بعدا مني عولتي على كتافك وما بقيتيش معول علينا، صرفوا عليكم وصافي. دابا حنا جينا عندك دابا. ايوا صافي خويا مسامحك. ما بقيت لك فيا دابا. من لك فك ما تلك فيا خويا، مسامحك دنيا واخره. ملي اعترفتي بالغلط ديالك هذاك هو الربح. انا عندي انسان غير اعترف. نهار السبت تتعشاي معانا خارج انا واختك ندوك معانا. خوتي خالتي وحنا قلنا لك سوكشي. هي وملي تشوف دار خوات عليها عاوتاني تقول هادو بعد فين مشاو، وانا اللي غتبقى تسول فيا. انا اللي غتسولني. وهاد المرة هادي ما تبقى تنفق على حتى شي وحده فيكم. ياك خليوه معايا انا. صافي. اللي كانت تقول لها ولدك. مزيان هادي؟ مزيان. والله الا هضره اخرى هادي قال لها خالتي تسول فيك. مالا واخداك؟ لا. وكاك. ايوا سير اودي سبحان بدي الاحوال. ودي ما عنديش العقل. بحاولوا كيقول لك بعد دمك لا يطليك، وانا طليته كنت سحابه غتخرج ليا بحال هكا. والله ما ناخذها لكم، بقيت نحرص على الشوك ونخليها تبقى تجيب لي الماندا ونخزن وندير تحت مني. ساعة ويلي نسحب راسي قديتها، ساعة انا عوارتها. امي. ايوا. مالك؟ ها؟ مالي؟ وراه انت كتشوف انا مالي. مالي راه كنشوف فيك انت وليدي تبدلتي وما بقيتيش معايا كيفاش كنتي. فين هي ديك ميمتي الحبيبة، امي الزوينة؟ داكشي وليدي كلشي تبدل، حاجة ما بقات منه. من كنتي توقف عليا في الكوزينة وتمشي تلبد وتخرج في عويناتك كنت زوينة، دابا وليتي دير فيا ها تشوف فيا من بعد عبن الصعين. وام والله يرضي عليك، انت مالك على هاد الهضرة هادي؟ مالك نفس الكاسيطه كتبقاي تعاودي فيها؟ فين ما نجي نريح حداك نتايا تبدلتي تدرتي، ياك تبدلت المزيان، ياك وليت مزيان، اش بغيتي اكثر من هادشي؟ ها وليدي تبدلتي على مرتك مزيان، وانا ما تبدلتي عليا بالخايب. وليت نهضر نبغي نهضر مع المراة انصيبك حتى بجنبها بحال شي كركور. سبحان الله سبحان الله. نسولو اي راجل في الدنيا، اي واحد في الدنيا، يقول لي واش ترضى امك تعاير لك مرتك قدامي؟ يقول لك لا. راه واخا امي على راسي وعيني يا امي، ولكن بقيتي تنقصي منها قدامي، ها راه حشومه. يا وليدي ونسولو اي واحد في الدنيا نقولوا ليه واش كاينه مرت الولد اللي كدور في خالتها دوره شيطانية دارت فيها خير ودخلتها من متشرده من الزنقة، وفي الاخر دارت فيا انايا كي الزمان. دابا اللي سمعها دارت فيك بحال عايراتك، عمر نقصت منك. دابا قول الحق. لا قالت لي كعلتني من راسي رجلي وقالت لي دخلي سوق راسك ونوريك الوجه الاخر. قالت لك بحال هكا توريك قالت الوجه لي الاخر بحال هكا في البيت، وقالت لي وقعدت قاعدة تتفرج في العونيات. شتي البركة، قولي بسم بسم الله. الله. هادي غنطيقها لك كل شهر امي. هادي شحال؟ هاديك 16000. وديك الساعة كملها 20000 ريال. انا غنكملها لك. ايوا بالسلامة والرحمة وليدي، هاد 20000 ريال اش غادي نديرو بها؟ شحال من حاجة خاصة. سمع امي، هذه المصروف ديال الدار، اييه، الضو والويفي خليه على حسابي انا. غتخلصو انت؟ انا نخلص. ومرتك ما تنوض لينا حتى ل 11 ولا 12. خليها تنوض حتى الوحدة. تا امي دابا فاش شاطناك امي؟ واش كتقول عمري هي تاي؟ وسمعيني بواحد الحاجة، تا اسيا قلبي عليها، بقيت تاخذي من عندها حتى ريال، وياك تقول لي خدات من عندي امك شي حاجة. تا وليدي تا نبقاو ياكلوا عندي الخبز فابور. وما شغلكش امي، انا خدمت دابا، انت ما شغلكش. حذاري امي، راه نكعه. يا وليدي شنو نقول لك، دوت القلب غتبقى ليا في هاد الدار وانا ما مولفاش بحال هكاك. يا امي الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، بعدي من اسيا خلاها خدامه، خلاها دير فلوس تحت منا. تا ماك ضرباتك النفس عليها، وبارك ضربك النفس على مرتك، انت اش بغيتي في نسيبتك تا هي؟ نسيبتي انا قلت لك امي، اللهم اني بلغت. يلا نوض قاعد نوض. هادشي كيولي يقرا ليهم الحر، كيوليو هما عزازين عليا انا. ما تاخديش من هاد اسيا وعندك خليها تجمع فلوسها، غتجمع عنبك والله حتى من لحيتها لقم ليها بلاتي. انت يا اختي ومن قال سبحان الله عصام يتبدل، وبحال هزيتي راجل وحطيتي راجل، عرفتي كيولى عصام ومشى داك التخدريس وداك النعاس ويبقى عاش هاد التليفون وما كينوض حتى الوحدة ويجي يشقر من عندي ومن عندك. سبحان الله كون يحسب لينا الزواج كون تزوجتي بيه اختي شحال هذا. ايوا دوك راه رضات والدينا مساكن، يلا وقفت معانا وزيدون من هادشي كامل راه عارف مو ظالمه. اخبارك انا اللي عجبني هو تبدل على مو 180 درجه. شوفي نقول لك كتبقى مو، وانا واخا هكاك ما نبغيش يدور فيها ولا شي حاجة، حقاش هي تعذبت عليه وتكرفصت عليه ولا لا، غير هي مسمومة باغا غير فلوس خديجة راك عارف. وراه خالتي هذيك راه حنا حافظينها وعارفينها. انا يا سبحان الله اللي عجبني هي داكشي كامل اللي حفرت فيه، وقال لك سبحان الله اللي حفر شي حفره ما يغرقهاش راه يطيح فيها هو الاول. حفرت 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 في الاخر تردم على الله يستر كلشي. هي راه ماشي طاحت فيها، راه درعت فيها لاله. اودي شوفي شي مشكل مشي مني عصام في كتافك ما يهمك حتى شي واحد. سمعي نقول لك اودي اللي حصل لي ودي. سيرها بنيتك ربك يجيبها لك حتى بينات يديك. على نيتكم ترزقون. سالي الفيلم. امي جابك الله وليدي، والله الا جابك الله. حتى جابك الله بحال القميجه ديالي. راني صلحتها ودرتها لك هنايا في العلاقة. شوف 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 اسمعني اسمعني اش غنقول لك. عندي واحد الكلام وليدي بغيت نقولو ليك، والله وليدي لا البارح النعاس ما جانيش. امي شوف وليدي لا كنت تهضري لي على مرتي بلا ما تقولي لي. لا لا وليدي كل البعد بعيد على مرتك. اسمع وليدي عندي واحد البركة ديال الفلوس. وخازناها، وقلت وليدي نمشي نغسل بها عظيماتي، بغيت نمشي للعمرة. بغيتي العمرة؟ ايه وليدي. امي سمحي لي غندوي معاك، ما ديرش مني قلة الصواب ولا نضدك ولا شي حاجة. هذيك الفلوس اللي جامعه انت هي ديال من؟ واش غنقول لك اوليدي، ما عندي ما نخزن منك. يقول لك بنادم لا بغى يمشي للحج خاص يحيد عليه كاع الدناب، كاع التقليد. واش غنقول لك اوليدي، داكشي اللي كتنقرض من هاد الدريات ونجمع، راني داكشي بركة خازناها من عند في نظرك دابا انت غادا للعمرة وغادا فلوس الدريات، وديك العمرة دابا حلال ولا حرام؟ دايزالك؟ واش غنقول لك على وليدي، على هما ما دايزينش ليا دابا نحج بهم. ولا ما دايزينش لك، حيت اصلا واخداهم بالقوة، واخداهم بالضغط ديالك، واخداهم صحة عليهم ساكن. بغيتي تمشي للعمرة سيري تسامحي معاهم وقولي لهم هاد الرزق اللي غنمشي بها رزقكم، ولا سامحوا لك سيري للعمرة، ما سامحوش لك ريحي امي تنعطيك انا باش تمشي. ايوا واش غنقول لك اوليدي، مزيان مني فتيتي عليا هاد الراي، انا راه شوية نفهم وشوية ما نفهمش. صافي هادشي امي دابا وليتي مزيانه، راه بنات اختك واختك الله يرحمها، وديري الماء من يدوز وتقادي معاهم الله يرحم لك وليدي. شوف وليدي، انا كيبان ليا ان شاء الله غنجمعهم وغندوي معاهم. امي سير دوي معاهم ما نكونش انا. شوفي دخلنا عليك بالله، هضري مزيان وعرفي كيفاش توصلي المعلومة. صافي وليدي، صافي كون هاني، انا خارج تا تسالي وتعيط ليا منى. ايوا راه بصح تيني ماني مكلخه على هاد الدرجة. هاي هادي وحده اخرى والله الا الصراحة تا اش غنقول لك، انتيا صدقتي خطيرة. اسيا خالتي منى، الله لا ما خالتي ما كاين باس. واش غادي نقول لكم بنياتي، واش غادي نقول لكم. سمعي امونه مرت ولدي اسيا، سمعي بنت اختي اسيا الحنينه الظريفة اللي كتفهميني. انا خالتي حنينه؟ اييه عمرك خالتي قلتي لي هاد الكلمة ديال حنينه وظريفه. اش غادي نقول لك بنات اختي، الصراحة درت معكم غلط وغلط كبير، معذبني ضميري، تحبيني ما كنفهمش وما كنعرفش، راني عاد كانت فيا ديك الفهامه الزايدة، ساعة ما كانت نافعاني، كانت غادا تديني على الهلاك. دابا خالتي غا جينا، واش بغيتي الفلوس؟ خاصك شي حاجة قوليها خالتي من الاخر، لا ما تبقاي تدهني لنا في السمن والعسل. لا لا بنات اختي، سمعوا واش غادي نقول لكم، انا راني بغيت نمشي للعمرة. خالتي كضحكي معانا، ما يمكنش ياك ما حلمتي شي حلمه هادي؟ لا لا منى بنيتي، سمعي، راني بغيت نمشي للعمرة وبغيت نمشي نغسل ذنوبي، واني راه عندي واحد الشرط وعندي واحد الهضرة بغيت نقولها لكم. راني بنيتي، راني كان غاده جاية ما عندي عقل، غاده ما عندي عقل مقلوبة. هي كتوقف عليك امي كتقول لك راك عذبتي بنتي. ها واش غادي نقول لك، سمعيني اسيا، انت راه خابكه كما كان الحال، راك مع عقلك وكتصنتي ليا. واخا خالتي دخلي في الموضوع ديالك، راه والله ما عندنا الوقت، عنديش لا ما يدير، خاصني نوض. راني جامع واحد البركة وجمعتها من عندكم ومن فلوسكم ومن عرق كتافكم. فلوسنا؟ فلوسكم، وراني جمعت بنيتي، ودابا قلت نجي عندكم نقولها لكم، كنتو مسامحين ليا فيها، خلوني نمشي نغسل بها عظامي. خالتي شوفي، بلا ما نبقى نزوق لك في الهضرة، انا عارفه راكده على الفلوس وجمعتي منا بما فيه الكفاية، ودابا خالتي مني قررتي تمشي ديري عمره وتبدلي، راه هادشي اللي بغينا خالتي، حنا مسامحين لك دنيا واخره، غسيري غسلي عظيماتك ودعي معانا حتى حنا يسهل علينا الله. ياك نتوما دابا مسامحين ليا في داك الفلوس اللي كنت ناخذ من عندكم، حيت انا ما كنتوش تعطيوها ليا بخواطركم، كنت كناخذها من عندكم بزز، ما نكذبش، راه اليوم الدنيا وغدا الاخرة بنيتي، ربي فوق مني. خالتي دابا اللي عطا الله عطاه، وانا تزوجت بولدك، لكن انت هكا بصح وبغيتينا نبداو حياة جديدة، مرحبا والله يسهل لك، وان شاء الله تكون لك هذيك هي التوبة ديالك. واش غنقول لك، وان الله غفور رحيم. انا راني تبدلت وباقا غنتبدل، وبغيت نمشي لهذاك المقام ان شاء الله، وبغيت نغسل عظامي، وانا بنيتي شوفي الدار دارك وشرقي فيها ولا غربي فيها، وهذاك راه ولدي، وراه تاتي راجل غتولي تسالي فيه اكثر مني انا اللي ميمته. ايا خالتي رفك واحد الفيس ديال التبرقيق، عندك تمشي تما كاين وتضربي كلشي بزاف. لا بنتي ما نكذبش عليك، انا غادا نتوب من قلبي الخالص. والله يدير شي تاوى ديال الخير يا رب. ايوا خالتي عمره مقبولة ان شاء الله. سامحي لي في فلوسكم، سامحي لك والله، الله يرضي عليكم، الله يرضي. سامحي لي منى بنتي شحال نتفتف والله.